يا مساء الفل، في فكرة حلوة قوي حابة ان احنا ننفذها ان شاء الله العيد ده. قبل العيد كده بيومين نقعد نجهز زي توزيعات العيد مع اطفالنا. ممكن ان احنا نجيب بونبوني، ممكن ان احنا نجيب فشار ونعمله في البيت ونعبيه في اكياس، هيبقى حلو برضو قوي. وفي عيد الاضحى ممكن ان احنا بقى نجيب تيكت لخروف، او ان احنا نرسم خروف ونلونه ونحطه كمان على الفشار، هيبقى شكله حلو قوي وهيفرح الاطفال. ممكن ان احنا نخلي الاطفال يوزعوا بلالين. ومهم بقى ان الطفل يبقى لابس مثلا جلابية، لابسة البنوتة لابسة اسدال، ورايحين يصلوا صلاة العيد، رايحين من بدري فرحانين، طول ما احنا في الطريق نقول التكبيرات. نوصل يوزعوا على الأطفال بقى اللي قدهم الحاجات دي، هيفرحوا جدا وهيفرحوا أطفال زيهم كتير وهيتعلموا العطاء. نبقى احنا هنا بنغرس كذا حاجة. خلينا الطفل يشارك في يعني حاجات من البيت، أنشطة منزلية. خلينا الطفل يتعلم العطاء، خلينا الطفل يتعلم التواصل مع الناس، خليناه يحب الإسلام ويحب العيد ويحب أي حاجة مرتبطة بإسلامنا. فإحنا كده بنزرع قيم كتير جدا بنشاط بسيط جدا، بتكلفة بسيطة، وحاجة ليها ثواب كبير جدا بإذن الله. انشروا الفكرة دي وطبقوها، وإن شاء الله ناخد ثوابها كلنا. سلام عليكم.